اللهم صل على محمد وآل محمد. مرحبا حبايب، عيدكم مبارك، ايامكم سعيدة ان شاء الله، كل المتابعين بخير وسلامه. اليوم جبت لكم طريقه عمل بسبوسه بسيطة وعلى طريقتي، وحبيت انوع بالعيد ويا المعمول والكليجه، يعني حلويات ثانية. سويت بسبوسه وقدمتها، كلش عجبت اللي قدمته له. قلاصين سميد، قلاص مبروش، ظرف فانيلا، ظرف بيكنج باودر، ربع قلاص شكر، قلاص كامل دهن حر لان اني ما احب اسويها بالزيت، نص قلاص لبن، وقلاص كامل حليب. خلطناهم سوية وخليتهم، دهنت القالب وخليتهم بالقالب، سويتهم وخليت عليهم بالوجه من عدلته خليت قشطة، طلعت كلش طيبة يعني فوق ما تتصورون. ويا ريت تجربوها، ويا ريت تشتركون بالقناة واللي ما مشترك، واعجاب حلو مثل وجوهكم، وتعليق هيجي لذيذ مثلكم. وهنا زينتها وشربتها بالشيرة اللي هي قلاصين شكر وقلاص مي وشوية هيل وورد. قطعتها وخليتها بمواعين وقدمتها ويا الكليجة، كلش كانت طيبة. يا ريت تجربوها، ومع السلامة، وإن شاء الله أشوفكم بفيديوهات ثانية، ويا ريت تشتركون لا تنسون، و like حلو، ومع السلامة. فيديوهات جديدة، وإن شاء الله ما أبخل عليكم كل معلومات اللي أعرفها.